يعني ساهم في البناء ديالو السلطان مولاي يوسف بن مولاي يوسف بن يوسف. الله يلعن عند مولاي يوسف بلا ما تقطع. ربنا لك الحمد. الله الله أكبر. حتى الخوت هو كيقلب عليا وانا كنقلب عليه، وفين لقيتو محشي؟ ها هو داك. والله العظيم لا غير par hasard. نوض اخي رضوان، نوض اخي رضوان، نوض. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الظافر فلوق. تحية طيبة لكل متتبعي القناة ديالنا، وواحد الشكر خاص للعائلة ديالي والأصدقاء اللي كيدعموني معنويا في هذه البدايات ديالي. إن شاء الله غادي نوصلوا ونحققوا الأهداف ديالنا بإذن الله. كما كتلاحظوا اليوم إن شاء الله عندنا واحد الزيارة لنوتردام ديال باريس، غادي ندوزو للجامع الكبير اللي كاين في باريس، من بعدها غادي نديروا واحد الجولة خفيفة في أرجاء المدينة، فخليكم معنا فرجة ممتعة. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا هو دعاء الخروج من المنزل. الصراحة خص أي واحد يقول كل صباح الحمد لله مواظبين عليه ديما، باش ربي كيحفظك وما تبقاش risquer براسك. هنا خرجنا لنوتردام ديال باري، نصور لكم الأجواء اللي فيها هنايا. البرد، اسمحوا لي إلا كان الصوت باقي يسمع شي حيت ما عنديش الميكرو. كما قلت لكم ديما هاد البنايات القدام هما اللي كيعطيو واحد السحر لمدينة باريس، عطيها واحد الطابع خاص صراحة. كما كتلاحظوا الأشجار كاينين في أي بلاصة، الهواء حتى الهواء سبحان الله نقي وزوين، الناس كينتعشوا كيشموا الهواء النقي. اللي بغيت نقول لكم الاخوان بان مدينة باريس فيها بزاف ديال الاحياء ولا المقاطعات. هاد الاحياء هادي كل وحده ونسبه الخطر فيها، يعني ما يمكنلكش تمشي لاي بلاصة وزعما كاينه وتامن. لا، النصيحة الاولى هو ديما حطي راسك surtout في دوك المناطق 10 12. المهم انا غادي ندير لكم المناطق اللي risqué شي شوية والمناطق اللي كيكونوا امنين. خلاص منطقة 1 2 3 حتى 10، هادو كلهم مناطق ولا دوائر سياحية، يعني كنقولوا عليك الامان. اما المناطق الاخرى كيكون فيهم شي شوية كاينين شفاره، كاينين شي صباح على هذا الجو هذا وعلى هذه الموسيقى وهذا الجسم ديال واحد المنظر رائع زوين بزاف. نوتردام راهي فين كتبان من لهيه. البارح كنت كنصور في المنطقة ديال la tour Eiffel، وانا كنصور هكا غير بوحديتي، حتى شافني واحد السيد هو يقصدني، ومن الصدف سبحان الله لقيتو من مدينة فاس، من المدينة ديال فاس بالضبط، وجلسنا انا وياه وتعرفنا. دابا ان شاء الله راني غادي نمشي نتلاقى انا وياه راه باش نديرو شي دويره ونساراو ونصور لكم الفيديوهات. حنا وصلنا دابا حاليا، دابا فين غادي نلقاه في هاد البشر هادو. شي شحال ديال البشر. هي. كاين صورها لكم من قريب شي شوية بحال باش تشوفوا الشكل ديالها. ايوا اللي خصكم تعرفوا الخوت عندنا هنايا في باري راه ما كاين حتى شي حاجة غادي تدخل لها طابور، ضروري خصك تخلص، غادي خصك تخلص لوفار اي بلاصة مشيتي لها، قليل البلايص اللي هما gratuits ما يمكنش تخلص فيهم. التفاصيل ديالها كي دايرة. الناس كيدخلوا واحد بواحد. عرفتي الخوت هو كيقلب عليا وانا كنقلب عليه، باقي لقيتو محشي. ها هو داك والله العظيم لا غير par hasard. نوض اخي رضوان، نوض اخي رضوان، نوض. يلا دابا سالينا تصويرات هنايا دا نوتردام هنايا ديال باري. هذا هو السي رضوان، كاين هو السي رضوان، ها هو هذا. غادي نتمشيو دابا للجامع ديالنا بحال باش نصليو الصلاة ديالنا ديال الجمعة. وهذا السي رضوان. مشينا؟ نزيدو اسيدي. على اليمين ولا اليسار؟ غنتلفو انا وياه هنايا. كنقلب عليك. واش ندوزو اليمين ولا اليسار؟ لا نمشيو دابا. عطينا دابا انت اللي عندك ال Maps. لا فين البلاصة الوجهة الى اين؟ الجامع ان شاء الله. الشميشه كاينه لهيه. شوية تتبان مزيان. هنايا ما بقى لنا شي. ما بعيداش بزاف. 1.6. صافي توكلوا على الله. عرفت انا كنت نقول لهم في واحد الفيديوهات هاد الباري باش كتعجبني بهاد البنايات هادو، داكشي تاريخي. هادو هما اللي كيخمقوني انا. صورت لك زوين اصاحبي، والناس ناس يعني. هاد البلاصة عاد تيرمموها، راه هادي هي اللي كانت وقيلا تحرقات، كانت حرقات لهم شي عام. شنو الصبليون؟ لا هادي فرنسا. ياك لا وقيلا هادي حرقات. داكشي علاش كاين الطن. لا هادي باقي كيقادو فيه. التفاصيل ديالها من هنايا شي كي جاية، شي حاجة زوينة بزاف. Ich kann mir vorstellen, dass es hier vielleicht auch. Und warum ist das aber auch? L'architecte مصوب هادشي نار. زوين. هما البنايات هذاك البدايات ديالهم الناس داكشي كاين تناسق، داكشي زوين. دابا على ما لاحظت ان حتى الناس القدام ديالهم سبحان الله كانوا فنانة. فهمتيني، كانوا كيخدموا بنيتهم. الناس اللي كانوا في العلاقات كيخدموا راه لا علاقة. غير اللوفر كي داير اللي القديم ديالنا مع البني القديم ديالهم راه لا علاقة اصاحبي. شوف منين دزنا اللوفر شو كي داير اصاحبي، ديك الساحة ديال اللوفر شو كي دايرة، شي غريب اصاحبي. حنا عندنا لا، حنا لا كان شي غش، لا كان شي حاجة ناقصه في السيما، شي حديد ناقص، شي ديالنا حاجة شي بني عشوائي. لا، بالنسبة هذا لهذا. داكشي. لا علاقة صاحبي. انا شوف ما عندوش الغرض. علاش؟ حيت كيحتاجوهم صح. هادو كيخرجوا يخدموا في الوارفه خدامين خايبين كيطيحوا عليهم. البارح اسمح لي واحد ال plan وقع لي البارح، فاش فارقنا في الليل، فاش تفارقت انا وياك في الليل غادي من واحد البلاصة، كنت مازال ما تعشيتش، كنقلب فين غادي نتعشى على واحد البيوت كي دايرة واعرة. تفارقت انا وياك هي هذيك، مشيت واحد البلاصة المهم فيها restaurants بزاف، بقيت غادي كنشوف هنا كنقلب على الحلال باش ناكل الحلال فين كاين. كنتلاقى واحد السيد قال لي هكا، طلع فيا وهبط، قال لي السلام عليكم. وعليكم السلام. عربي اهلا. قال لي انا شفتك من الملامح ديالك عرفتك عربي. هو شنو يا ربي تسمح لي ما عرفتش واش بغا يبوقرني ديك التبوقير، وانا عارف داكشي ديال انايا هنا، داكشي حنا راه عارفينه وحافظينه. قال لي انا حقا راني معاق وسنين وانا هنايا، وبغيت وعندي وليدات وثلاثة، المهم داكشي اللي انا حافظو سنين هادي. بدا كيعاودوا عليا، بقيت نشوف فيه هكايا شحال من عام عندك هنايا، تصور شحال قال لي والله العظيم، قال لي عندي 10 سنين. 10 سنين. عرفتو؟ ما تلقاش ما تاكل راه ما يمكنش. 10 سنين، 10 سنين وما كيعرفش يبارلي بالفرونسي، ما كيعرفش يهضر بالفرونسي، وما صوب لا اوراق لا والو. الناس الاوراق ممكن نقولوا هذه القضية هذه، ولكن باش ما تعرفش تهضر بالفرونسي فرنسا صعيب تصوبهم، ولكن قلت له اسمح لي parce que ساكن فرنسا يديرهم في السبب. صافي بعد 10 سنين ما دار والو في فرنسا. شي حاجة ما عرفتش واش داكشي دابا هنا كطيح في هذه القضية، ما تتعرفش واش بصح تعاون معاه ولا عارفو غادي غير يبوقرك وكذا، لان عندك 80% غادي غير يبوقرك. انا بعدا ما نتعاونش معاه. عندك مازال الدور حمار. ها هما دازوا. ها هما دازوا، نجيبوا لهم داك القضية ديالنا حنايا ما كيخلينا حتى واحد ندوزو من هنا. والله دابا الان انطلاقة. هنايا حتى شحال بالضبط. ولكن الحاجة اللي زوينة انا شحال بالضبط بلا ما تشوف جهة اليمين وجهه اليسار. توكل على الله. المغرب عارف شحال خصك تحضر راسك. والله العظيم الخضر ديالك يطيرك في السماء. ديالك والله تحيد لك رجلك. والله ما كذبت. صور ولا لا بالله. هاد القضية هادي فاش كنت مدرس كنلقى واحد المساحة صغيرة حاطين فيها كراسة والناس جالسين بالكتب هكا وكيهضروا وما عندهمش مشكل كاع بتاتا. كلشي واخد راحته. حنا لا جا شي واحد كيهضر غير بصوت شوية زايد كتبقى تغوات ولا تنداب ولا تزيد الطبلة. عرفتي حنايا الناس ديالنا كيجلس راه 5 السوايع في الدوار، 6 السوايع نهار كله هو جالس بزاف ما يتقلق. هذا بحال كيجلس غير مريرة مريرة ما عندوش مشكل. نمشيو طول خليه ياك انا شحال غادي نقطعو. لازم نديرو من الهوا ونديرو. دابا انت اللي عندك، انت دابا اللي خصك المسافة فين هي اللي قريبه. واحد المعلومة، السي رضوان راه استاذ ديال الرياضيات، تحياتي. راه عنده واحد la page ديال انستغرام، انا غادي نخليها لكم حتى هي. صراحة من يعمر راس العوا، وشوف الناس ديال المغرب كامل من يعمر راس العوا. هذا السي رضوان من المنطقة دياله، من مدينة فاس، حتى هو نيت الخدمة ديالو تما. والله عاد قلتها له. شحال كندير مع صحابي باش نطلعوا وما كتبش، راه عاودتها لك déjà قلت لي انت نفس المشكل، كنت باغي تطلع انت وصاحبك وما كتبش وتلاقينا صدفة. حيت هو واحد شينو ياك، هادي هو واحد الشينوي كيدندنو، بقاني جالس كنصور حتى جالس كيصورني. اي هذيك درنا انا وياه programme، احنا غاديين وكيقول لك صدفة احسن من 1000 ميعاد. هي هذه كتحقق هنايا. حتى هو انسان نقيقي زوين بزاف. ان شاء الله نبقاو ديما على تواصل، حنا اصلا مدينة وحده راه ضروري غادي نبقاو على تواصل. تيشعلنا الضوء. شتي راه. حتى هما بعض المرات كيقطعوا ماشي. حيت ال chantier خاوي. ولكن كيردوا. لا، ها يا سيدي، ها يا سيدي، كنا غنطبقوا لهم داكشي ديال فاس اللي دابا ندوزو. فور يا الشيخ، دابا تخش بشي ثلاثة جوج من داخل تاخذ راحتك. عرفتي الجو اللي كيعجبني هو هذا، ما كاينش الشتا، شوية الشمس. وما كاينش البرد بزاف. شوية ديال الشمس. عاش مع راساتك، حتى الاكسجين سبحان الله نقي. كتجيك الحياة واعرة. اكسجين، والله العظيم اكسجين سبحان الله، والله العظيم الا كتشمو الا نقي. علاش؟ حيت هنا كتلقى الطوموبيلات نقيين. شوف غير الطاكسيات، ها شوف الطاكسي، ها شوف على طاكسي كي داير، كتلقى العمر ديالها كضرب 3 سنين 4 سنين صافي بدل. كتلقى عندنا من بنادم خدام بها 20 عام وهو خدام بها. تصور راه كيبان لك الفرق. تصور كتصور ال qualité هربانه. والله العظيم. ضربت التصويره هنا وضربت التصويره نفس التليفون. والله نفس كلشي. العظيم. لا لا. الدنيا نقية زوينه، الشجيرات. زعما بيني وبينك ما كرهناش لو كانت بلادنا حتى هي والله ما كان. تولي نقيقيه هكا، تولي عندك زوينة. ساعة تجي لنا هما يجيو عندك. ان شاء الله ان شاء الله. خود دابا حنا وصلنا للجامع. كي قلت لكم هذا الجامع هذا عنده واحد الطابع مغربي. هو وغادي نلقاو هنا خوتنا المسلمين بزاف والعرب. وهذا الجامع. بسم الله، توكلنا على الله. ما كلشي خذ نكونوا خارجين ناخذ. زماننا هذا من القيم النادرة، لا سيما في مجتمعات غلبت عليها المادة وطغت فيها المصالح الشخصية. Et d'aimer son frère en Allah, un amour sincère, fondé sur la foi et sur la lumière du Coran. الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله الله أكبر. الشكل ديالو ما شاء الله روعة بزاف، تفاصيل. هنا كاينه بلاصة الوضو، حتى هي غادي نخرج نصورها لكم. ما شاء الله. سير الله. لا لا داك الشيء الحمد لله، حنايا صلينا. تقبل الله منا ومنكم. الله يتقبل. هاد الجامع هذا كما كتشوفوا عنده الطابع المعماري ديال المغرب، يعني ساهم في البناء ديالو السلطان مولاي يوسف بن مولاي يوسف بن يوسف. والله عرفنا هاد مولاي يوسف بلا ما تقطع مولاي يوسف. لا صاحبي، مولاي يوسف هو احمد السلطان مولاي يوسف هو اللي دشنو. ايوا داكشي علاش فيه الطابع المعماري ديال المغاربة. واحد القضية ماشي غير حنا كنمشيو نشوفوا ديك ال cathédrale الكنائس ديالهم كنتصوروا معاهم، راه حتى هما كيجيو كيقطعوا ال ticket وكيدخلوا يشوفوا المسجد. ضروري كيخلصوا، داكشي قديم داكشي زوين، ضروري كيخلصوا التيكيتا. المعمار ديالو الزليج خلاص كما كتعرفوا الزليج المغربي، ديك الزخارف دياله surtout مدينتنا مدينة فاس الا معروفة بالزليج البلدي، ماشي بحال شي ناس اللي كانوا بغاو ياخذوا هاد الزليج هادو، كانوا ديك الساعات مازال حتى ما تاسسوش. علاش كتقول لهم هادشي؟ حتى ما تاسسوش. علاش كتقول لهم هادشي؟ انا الزليج راه غير الجامع تبنى في 1927 ولا 1926 هي. عاد جيت تقرا شوية بصح الجزائر تما كنتصور كلشي كيصور كلشي. والله العظيم معكس، لان خدينا الصورات الحمد لله، صورنا ندور على اليمين ولا على اليسار. لا عندك GPS انا نعاود نشوفها. صاحبنا اللي هضر على الحق وشدوه، شتيه؟ هو اللي هضر على الحق وصدقوه وشادينه. في. يا اخا كيبان لك هكا راه بعيد. بحال الخباد. راه بعيد. عاد 6 راه كيلومتر. بعيد. شي 5 بعدا.